هيدا التميم هون، حبيبي تميم مشتاق لك، شو اخبارك؟ بشرفك ابو فشخه ما لي خصيتك هلا مسكره معي. زفت اخباري زفت. إيه شو عم تحكي انت؟ لا زفت، شو عم تحكي انت؟ انبسط انبسط، راجعين الخليجية انبسط. ايه واذا راجعين شو يعني؟ شو جاييني منهم انا؟ تحكي انت حمار، بتعرفش تستفيد. انا اول ما سمعت انه راجعين عملت بزبز اخو شليته. بزبز؟ بزبز شو؟ شو رجعت تشغل نسوان؟ اعوذ بالله، شو عم تحكي انت؟ شو لكان ابو فشخه؟ ما تقلي رجعت للممنوعات، ممنوعات وما ممنوعات. لا يا زلمة تبنى على القصص، شو عم تحكي انت؟ بطل صوتك. لكن شو هالبزبز اللي عم تقلي عنه؟ هات لشوف. فتحت معمل وان الله راد، ان الله راد موعودين بشغل نار. معمل؟ معمل شو؟ معمل كمامات. كمامات؟ كمامات. معمل كمامات. مبهول مبهول خالص. هلا هيدا هو كمامات اللي حتشيل الزير من البير، حتشيلك من الفقر الكمامات. يا طروق ايه كمامات؟ ما هن جايين وجايبين لك معهم كل شيء، في عندهم كورونا. شو عم تحكي انت؟ ايه والله والله لا تصير اقل كمامه ب $100، فكر فيها. يا شو عم تحكي انت؟ شو عم تحكي انت؟